يا مساكم خير ونور. طبعا من زمان ما طلينا عليكم. زي ما انتم شايفين شنط وغزلان مستلمة الشنط. ايوه اليوم راح نسافر، وهذا فيديو للسفر. قاعدين نحضر تجهيزات سفرة بسيطة كذا حلوة، بما انهم يعني عندهم إجازة، فحبينا نغير لهم جو ونغير جو احنا بعد. فهي سفرة قصيرة وبسيطة، وإن شاء الله يا رب تستمتعون معانا. راح ننظف الشنطتين هذول، وراح نخلي اللي يستلم التنظيف حنين وعبد الله، أحسن شيء خليهم يشتغلون. راح نشوف هل راح ناخذ الثنتين أو راح تكفينا واحدة. راح نشوف إيش اللي يصير معانا، خليكم معانا وراح نوافيكم بكل شيء جديد. لا تنسون ال like والاشتراك، و bye. يلا تعالوا احنا. يلا مساء الخير، شلونك حنونة؟ إيش قاعد تسوين؟ تروحين؟ راح أسافر. يا ربي. يلا ورينا كيف تمسحين الشنطة، يلا. أيوة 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 أيوة. ها يا عبودي، وأنت بعد تبي تمسح الشنطة؟ أيوة. يا سلام. على وين؟ على سفر. على السفر وين؟ ما ندري. ما ندري. مسح زين بضمير. يا عبد الله جاهزين؟ جاهزين الحين ودي شنطة. مسحتوهم ولمعتوهم؟ أيوة. طبعا بإذن الله راح نوافيكم متى راح نعبيهم، إيش راح نسوي. خليكم معانا بهذا الفلوق. يلا. طبعا عبينا الشنطة هذه، خلصناها، ما احتاجنا الشنطة السوداء رجعناها، احتاجنا بس الكبيرة، يعني على عدد الأيام اللي احنا بنقعدها. ما حبيت أوريكم وإحنا نرص فيها الأغراض، خلاص رصيناها وسكرناها، يعني حبيت أوريكم وهي خالصة زي ما انتم شايفين. يلا يا شعاع، شنو حطيتي؟ شنو حابة تحطين؟ أول شيء خذيت نظارتي، وخذيت الشنطة، كتابي المفضل يعني الله. أقرأ. okay، وخذيت الميك اب. طيب شنو okay، الميك اب؟ لسه في أشياء غير. أخذتي لحنين؟ حنين شنو حطت؟ حنين حطيت لها حمرتها هذه الله على الروج، بس لا، الله. هذا. شنو؟ ضاعت هذه شو اسمها؟ الغطا. الغطا، ايوه. عادي مو مهم. وأنا خذيت بلاشر حقي الله الله الله، حركات مالتي، البنات. وهذا حق حنين. طيب. وشو؟ هذا حق الشفا. أيوة. لا، لا، شوفوا، شوفوا. مرطب؟ وخذيت، لا، لا، مرطب. وري. الله، فراولة. يعني تحطين، تبين كذا بعدين تحطين هنا. أشوف، يلا حطي. هنا. وريني. يا سلام. كذا لما تحطين وبعدين شو يصير إذا هنا. حطيتي هنا؟ شو يصير؟ ما طلعت حطيه. إذا طلعت حطه بس. خذيت okay. بس. okay. يعني لسه في بعض الأشياء لسه ما سويتها. يلا، يعني قاعدين يتجهزون تجهيزات. وريني الشنطة اللي بتحطين فيها الأغراض. هذه خذيت معي حطي غزلان هنا، هذه بكل، حنونة. أشوف الشباصات والبكل. أنا بقول معي. يلا ورينا، يلا. يا سلام على اللابوبو. ولبستها شنطتها. الله تهبل. طبعا مجموعة كلها بالألوان، حلو. يلا الحين بشوف طبعا بعد، غزلان إيش بتجهز. شوفوا هذه بعد حلوة. أشوف، يلا يلا سريع. يلا جاء دور غزلان الحلوة. طبعاً شنو أنا جهزتي؟ راح أحط يعني أشياء معينة مو كثير. شنو بتحطين؟ وش راح أحط؟ فرش. طبعاً أيوة. راح أحط هذه. ميك اب يعني. أيوة، ميك اب ومسكرة حقتي. الله، أنا ما عندي المسكرة. والله عادي أعطيك. يلا. إلا عندك الصفرة. لا بعد أبي هذه السوداء عجبتني. okay، هذه من شعاع. وبعد عندي مرطبات راح آخذ منهم. يعني ميك اب بشكل عام. هذه. طيب. هذه. الله. وراح آخذ، هذه. okay. حلو، حلو. وكلها gloss. كريم، gloss. باخذ الحين بوريكم. طبعاً أنا فيها لون ما عجبني بس هذا أحلى. طيب فراح آخذ هذه. طبعاً أنا طب عندي كلها ميك اب، ما راح تاخذين كريم، ما راح ماما تاخذين لسه شوي شوي. يلا. ومرايا، طبعاً أدري إنها في مرايا بس عادي عشان إذا مثلاً برا. حق الشنطة طيب، يعني. عندي gloss صغير. الله. وهذا. okay. المكياج. وي نسيت ادخل هذول. طبعا هذه برجعها عشان وريتكم انا هذا. طيب. والمسكرة. هذاك لابوبو بتاخذينه بعد؟ ايوه زي شعاع؟ اكيد. لا حول ولا قوة إلا أعلقها. بالله. انزين. الحين كريمات راح اخذ يعني بس ايش الكريم؟ طبعا هي شنطة الكريم. يلا. راح اخذ راح اخذ هذا. أليكا هذا حق الحساسية عشان انتي فيك حساسية. ايوه بس ما ادري احطه هنا بالمكتب. طيب. احطه هنا. عادي. وراح اخذ الحين عطوراتي يعني بس باخذ ثلاثة على قد الايام. طبعا انا عندي اكيد كثير بس باخذ منهم هذول. هذا وشو؟ هذا حلو. قرشي هذا كله من قرشي. ايوه. وهذا الصغير. الله. عجبوني انهم يدخلون هذا بالشنطة. orange طبعا هذا. مرة يجنون. طيب. حلوين بسرعة يدخلون بالشنطة. أيوة. وهذه تجهيزات غزلان. الحين نروح نشوف عبد الله. ايش يا غزلان نسيتي؟ اكسسواراتي. طبعا باخذ هذه والخاتم. يا سلام. والاسواره وهذه الاسواره. طيب يلا. نروح ننتقل عند عبود. يلا الحين نشوف عبد الله. ها عبودي شلونك؟ ايش راح تحط؟ لوازم السفر. هذه ايش هذا؟ طيب الكريم. بعد نجيب العطر. بتحط عطرك المفضل. وريهم طيب عطرك شنو؟ الله كلها بالقرشي. طيب وبعد وكوب والكاب حقك. وبعد وايباد. تحط ايبادك. عاد مو من الحين دودي، اذا جينا نروح طلعة اشحنه اول. والشاحن اهم شي لا تنسى الشاحن. okay؟ ايوه جيبيه. ان شاء الله ابشر. خلاص تمام. يلا الى الان واحنا لسه بتجهيزات السفرة. راح نسوي الاشياء اللي راح نتسلى فيها بالطريق، راح نصفها معاكم كذا. حبينا نسوي لكم يعني فقرة ايش الاشياء اللي راح ناخذها بالطريق. يلا يا غزولي. أشياء، هي، مشروبات وعصير. وحلويات وأشياء يعني. يعني أشياء سناكات يعني حق الطريق على بال ما نوصل إن شاء الله بالسلامة. ادعوا لنا وخليكم معانا خطوة بخطوة، يعني إن شاء الله راح تستمتعون معانا. طبعا بوريكم مشروبات. أول شيء أزرق وبنفسجي. كل هذا ريتا. إيه، وهذول مع بابا جايب اثنين iced tea iced tea. وعصير اللي يبغى عصير. طيب، واثنين ريتا أحمر. وطبعا راح ناخذ كرتون موية، لازم كرتون موية. بس هذا الصغار مرة اللي بربع كذا، يعني على قد الطريق. يلا يا غزلان حطي هذه المشروبات كلها هنا، راح نحطها هنا بالثلاجة الصغيرة. راح نحط ثلج. بنحط ثلج بس بعدين بالأخير. يلا حطيهم كلهم، يعني قبل ما نطلع بشوية راح نحط ثلج، بس حاليا راح نوريكم كيف الترتيبات. أهم شيء الريتا. هذا حقي طبعا أخضر. هذا حق شعر ماما. يلا والعصير للي يبغى عصير. كعب الحلو. لو نقص أي شيء طبعا على الطريق راح ناخذ أكيد. خلاص غطيهم، حطيهم. ممتاز. يلا الحين الشنطة. الحين نجي عند الشنطة. جبنا شنطة كذا صغيرة، دايما أنا أحط فيها الأشياء، أحب إني أحط فيها الأشياء هذه الشنطة. جبنا شيبسات، ورينا السناكات إيش يا غزلان. شيبس، هذا رامي، وجبنا شيبس تسالي، وجبنا حلويات هذه منهم. يا سلام. احنا اصلا ما نقدر نعيش بدونها. اكيد حلويات، اكيد. ابو ولد، اكيد ابو ولد. بسكوت. طيب وجبنا كب كيك بالنكهة الزبدة فراولة وزبدة. وبعد ايش اسمه؟ هذا تويكس. تويكس. شوكولاتات يعني. يا سلام. إيه. وبعد دقيقة وين؟ يلا طلعي. وهذا حق بابا طبعا لازم تمر. وهذول. okay كلها شوكولاتات. بس والله هذه هي سناكات الطريق. طبعا راح نرتبها ترتيب حلو بعد شوي ونوافيكم بكل شيء جديد. لا تنسونا من احلى like يا احلى متابعين والاشتراك. طبعا حتى اقول لكم شيء، جربوا هالوراك ترى يجنن، اهم شيء بالطريق. يلا خليكم معانا. ها يا حلوين، جاهزين؟ اكيد. يلا. جاك النوم يا عبد الله؟ لأن من داوم، طبعا من داوم ما نام إلى الآن، والحين إحنا نص الليل تقريبا. يلا إن شاء الله نوصل بالسلامة، دعواتكم. هيا حنونة، وشو؟ طبعا. الله، شوف التجهيزات، شوف كلها شناط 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 شناط. يا لهوي يا لهوي. يلا نقول ايش الحين؟ راح نركب السيارة وراح اصور بالسيارة ونقول دعاء السفر. يلا خلكم مستعدين ان شاء الله. طلبت قهوة الطريق، خلاص الحين بنمسك الطريق ان شاء الله، وانا احب هالقهوة هذه. يا عيال يا حلوين دايخين، اللي طالب ماتشا، يا سلام. مسوين لهم فندق ورا، فندق 7 نجوم زي اسم القناة. أبو عبد الله، إيش طالب أبو عبد الله؟ double espresso عشان الطريق. الطريق إن شاء الله. يلا بالسلامة إن شاء الله. ما شاء الله تبارك الله على أجواء الصباح. الحين الساعة تقريبا 6:30. ما شاء الله تبارك الله، أجواء الصباح اللي تجنن. طبعا احنا ما وصلنا إلى الآن، تقريبا إن شاء الله يعني ساعة، ساعة ونص ولا ساعتين ونوصل بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا صادفنا الحين الضباب، ضباب ضباب ضباب، يعني يا رب احفظنا يا رب. مرة ضباب، يعني حتى ما نشوف اللي قدامنا. سبحان الله، يا حافظ احفظنا يا رب. شوفوا كيف الضباب. مرة مرة مغطي المكان. السيارات واقفة على جنب، الشاحنات. يا رب احفظنا يا رب. تقريبا يعني ما وصلنا بس قربنا الحمد لله. وقفنا محطة والحين قاعدين يتخيرون أشياء. إيش أخذتي؟ حليب شوكولاتة؟ تبين حليب فراولة؟ فانيلا، هذا فانيلا. فانيلا أنا باخذ. يلا خذي. وأخذت شعاع، إيش أخذت شعاع؟ أندومي. عبد الله شنو أخذت؟ أبغى آخذ شيء. الله، لا لا يا عبد الله، أشوف المشروب، شوف المشروب. لا هذا ديو. لا لا لا. الحين طبعا الساعة 6 الصباح، الحين الساعة 6 الصبح، احنا من 10 طالعين من البيت، من 10 الليل طالعين. أشوف يا حنين. طيب أوكي، شوفي اسألي الرجال قولي له في موية حارة عشان نسوي الأندومي. ما شاء الله نظيف المكان، يشرح الصدر. ها يا شعاع، ايش؟ شوفي انا قلت حق غزلان تشوف اذا عندهم ماي حار عشان نسوي الاندومي اللي اخذتيه. ايوه اصلا في، انا شفتها بدون مسألة. يلا يلا عشان نسوي الاندومي ونشوف ايش يصير. والله سوالها الاندومي ابوها. اشوف. سلام يا سلام، بابا ضبطنا اندومي السريع، بس مويه ساخنه وخلاص. يلا روح يا حبيبي. يلا يلا يا شوش يلا. هنا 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 تعال. وأخيرا بعد تعب يوم كامل وعناء وصلنا ولله الحمد. يلا يا زوزة. حياتي أنا أوريكم العين. Love you. Love you. تعرفي تفتحينها؟ أيوة كذا. يلا. ايوه، ما شاء الله تبارك الله. هذه بلكونتنا وهذا ال view، ما شاء الله تبارك الله. ايش رايكم بس؟ ايش رايكم هذا الجمال كله؟ يلا خليكم معانا، بتشوفون ان شاء الله الفلوقات الجاية احلى واحلى. بعد الجوع ايش جاب لنا بابا؟ ايش جاب؟ Strips. برجر. شيء خفيف يعني. يلا يا عبد الله اقعد، شيء خفيف ناكل. يا سلام. حقش. جهزنا بعد ما نمنا كذا، ريحنا ساعة تقريبا وجهزنا ولبسنا، ويلا طالعين الحين نتمشى، نشوف لنا مكان كذا نتقهوى ونتمشى. يا حنونة، طبعا لبستهم شوية ملابس كذا ثقيلة لأن الجو شوي فيه هوا، وما شاء الله معتدل. ها عبد الله، الله. يلا تعالوا. طبعا الحين الساعة تقريبا 7، ويلا خلينا نشوف نوافيكم وين راح نروح إن شاء الله نتقهوى. الحين قالوا إلا نشوف المسبح حق نفس الفندق اللي احنا فيه. يلا رايحين نشوف. هاي عبد الله، وين المسبح؟ خلونا نشوفه من قريب. يا سلام، صراحة مرة رايق المكان، هادي ورايق. يا سلام، شوف المسبح هذا وينه، هذا تبع الفندق المسبح. حلو إن شاء الله نجي يوم كذا بس بدري، يكون الصباح. رايق وحلو صراحة. نجي كذا يمكن بدري، خليهم يسبحون مع ان الجو شوية بارد والله. سلام. جينا هذا المكان الرايق، هو في اسمه يعني ند الشبا، ند الشبا في دبي. ما شاء الله تبارك الله، روعة. ند الشبا دبي، خيال، روعة روعة روعة. حنشوف مكان نتقهوى. الأجواء خيالية، الأجواء خيالية ما شاء الله تبارك الله، شيء يفوق الخيال. لا رطوبة ولا حر، تعدل الجو كثير. هنا جلسات حلوة، عمار يا دبي، عمار رايق، اسمه ند الشبا سكوير. طبعا في مكان يلعبون فيه الأطفال برضو زي هذه. ما شاء الله الجو غالب على كل شيء، في ألعاب، وفي هنا مكان سباق سيارة، سباق سيارات، يقدر يختار اللي يبي. كل شيء له سعر، هنا له سعر وهنا له سعر. مرة يجنن، مرة يجنن. جينا نذوق أحلى كنافة، كنافة عمر عديلي. ما شاء الله تبارك الله، كنافة على الجمر، شيء عجيب. وصلت أحلى كنافة، ما شاء الله تبارك الله. عمر عديلي. وهذا Turkish coffee. The plate is hot. Okay. ما شاء الله تبارك الله. يلا يا ابو عبد الله صب لنا القهوة. عبد الله صب القهوة. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله تبارك الله، أحلى قهوة تركية. علينا وعليكم ألف عافية يا رب. الله. بصراحة كانت تجربة حلوة، استمتعنا والله بالكنافة، مرة لذيذة، أنصحكم جربونها. جينا بحيرة البرشا، هذه اسمها بحيرة البرشا. الله يا سلام، هالمكان يجنن. هو منتزه، اسمه بحيرة البرشا، جنة. تعالي. يلا يلا وراكي أنا. هذه البحيرة. شوفي هناك في هذا، في إيش؟ هذا شو اسمه؟ فلامينجو. فلامينغو. الله جو رايق. أيوة صح، فلامينغو. شوفوها هناك. تأجير، تاخذين هذه الفلامينغو تدخلين داخل فيها في البحيرة. يا سلام. يما أخاف من المانجو. ليه؟ بس أنت تساعديني في المانجو. هي تروحين تدخلين فيها ماما، بس أركب فيها. تركبين فيها. شوفيها حلوة. الله في كرة سلة بعد، يا سلام. نفس المنتزه، يا سلام. ما شاء الله ما شاء الله. عبود ولدي دخل هناك، يا ويلي. انت شايف طولهم يما؟ انت شايف الطول ما شاء الله تبارك الله. وفي مطعم شعبي بنفس المنتزه، يجنن، شعبي، يذكرك بالزمن الجميل، مرة يجنن، هادي وحلو. بنفس المنتزه اللي هو منتزه البرشا، قبال البحيرة، يجنن يجنن، والجو يجنن. مرة أجواء هادية ورايقة، وفي مكان حق لعب الأطفال أثناء ما أنتوا تاكلون، أطفالكم يلعبون. راح أصور لكم الحين أوريكم إياه. ما شاء الله تبارك الله، تراثي جميل جميل جدا. رايق المكان، مرة رايق. هذا المطعم من الداخل ما شاء الله تبارك الله، متعوب عليه، متعوب عليه مرة، يستاهل، جميل جميل. تجيكن زي المتاهة تمشين توهين، ما شاء الله كبير واسع مرة جميل. ما شاء الله تبارك الله. 杨哥明明说带你去参观 K2 怎么样？ ما شاء الله. واسع شرح مرة شرح، بعدين كذا زمان زي زمان، سبحان الله، شبابيك زمان مرة يجنن. شي هنا الحين بطل لكم برا، شي خرافي. السيارات القديمة شي خرافي والله. في حق الأعداد الكبيرة طاولات مخصصة حق العدد الكبير. حبيت المكان، وانتوا إذا جيتوا قولوا لنا رأيكم. إبداع إبداع. شعاع قالت لي تعالي يا ماما نشوف، بوريكي وانت بكرامة دورات المياه. قالت تعالي يا ماما ادخلي دورات المياه. ما ادري ايش شافت شيء غريب، شوفي كأنك تدخلين زي المغارة، عرفتي؟ زي البيوت القديمة. سبحان الله، شوفوا كيف، يا الله. يلا ايش اللي استغربتي منه؟ ميدان القرية شنو؟ معلش إذا أنا قاعدة أصور دورة مياه بس أجبروني إلا تجين تشوفين كيف، سبحان الله هم عجبهم تشكيلة الدورات المياه إيش مسوين. شوفوا المرايات كيف والمغاسل. طبعا المتابعين دقيقة خليني أشرح لهم. شوفي المغاسل كيف مرة جميلة. والصدمة، تعال شوفي. والصدمة هم مصدومين من البيبان. لا، مو بس البيبان. واللي داخل عادي، معليه سامحوني يا متابعيني، سامحوني. شوفوا الكابينيه كيف، هم مبهورين من الكابينيه وشكل الكابينيه. يلا حلو حلو، إبداع إبداع. وبس والله إن شاء الله يكون عجبكم تغطية هذا المطعم الشعبي. يجنن والله، يجنن، شيء خرافي، إبداع إبداع. بوريكم أسماء الحين. حتى أبو عبد الله قال لي تعالي بوريك شيء أنت ما انتبهتي له. ها وش يا أبو عبد الله؟ حسينو. حسينو يوم راح مصر، ها؟ عشان الأهرامات وجاء. عشان ياخذ الأهرامات. وجاء راح فيها مليان، جاء فيها طبعا ولا شيء. فاضية، ها؟ إيه. خذ فيها الفلوس يعني. خذ فيها الفلوس منها، خلاص. الأهرامات راح. يلا هذا أبو عبد الله يقول لكم هذه شنطة حسينو يوم راح يشتري الأهرامات. واللي تحت حقت وش اللي تحت؟ حطة. حطة. يا لهوي. شكرا يا أبو عبد الله على هذه المعلومة، شكرا. طبعا هذا اسم المطعم اللي حاب يجيه، هو في بحيرة البرشا، موجود في بحيرة البرشا، اسمه الفنر، سوق المأكولات البحرية. شيء خرافي، تعالوا وشوفوا بنفسكم كيف انه شيء خرافي والله العظيم، من جد تعبانين فيه تعب تصميمه. أما أكله صراحة أنا ما جربته، ولكن كتصميم كمكان، أشوف في زحمة ناس. المأكولات اللي عنده شعبية، مأكولات شعبية. بس حبايب قلبي أتمنى تعطوني أحلى لايك حق هذا الفيديو إذا عجبكم، واللي مو مشترك يشترك. حياكم الله كلكم عندي في قناتي، تنوروني. خلاص وكذا خلص يومنا تقريبا، بس باقي نروح نتعشى وبعدين نروح نرتاح. راح نوافيكم الحين اي مطعم راح نروح. ريحة شنو؟ ريحة تونة. تونة. انتي جوعانة والله يا بنتي. يلا يلا الحين رايحين نتعشى، راح اوريكم المطعم اللي راح نتعشى فيه ان شاء الله وايش راح نطلب. يلا خليكم معانا. وصلنا مطعم وملحمة روابي الشام، طبعا أفضل مكان للمشاوي روابي الشام البرشا. طبعا في جلسات خارجية بس ما شاء الله فل الفل، جلسات خارجية. احنا دخلنا داخل صراحة عشان الزحمة. أفضل مطعم مشاوي في البرشا. اللحم فريش ما شاء الله تبارك الله. تطلبين يسوي لك اياه فريش قدامك، ما شاء الله تبارك الله. اجتمعوا الحلوين يستنون الطلب يجي يجهز. ايش يا حنين؟ يا عبد الله مبسوط في للنوم مرة ما شاء الله. وصلت المقبلات والمخلل، الكبيس وصل الكبيس. يا سلام، الخبز الصغير الحلو. وصل الطبق الرئيسي ما شاء الله تبارك الله عليكم وعلينا بالعافية يا رب. هنا البصل، طماطم، والمشاوي. هذه صفيحة. اي والله.